السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوني في هذا الفيديو. جيتكم فيديو جديد اليوم تعرفوا لبنى شكون هي وكيفاش تلاقات مع راجلها وكيفاش حتى وصلت لفرنسا وكيفاش يعني الطموح ديالها تحقق واحلامها تحققوا. المهم ما تنساوش الاشتراك، اشتركوا عندي في la chaîne، ديروا abonner و like وديروا les commentaires زوين بحالكم وكبروا العائلة ديالي، ان شاء الله تكبر بكم. المهم ان شاء الله سيروا ديروا كويس القهوة ولا كويس داتاي وجلسوا وتصنتوا ليا. المهم ملي كنت كنعيش في المغرب كنت واحد الانسانة عادية يا ولدي جاتا. المهم كنت كاع تلفني فين كنت خليتها كاع. المهم كنت كنعيش في المغرب واحد الفتره، سمعت على واحد ال site ديال الزواج، قلت حتى انا علاش لا ما نجربوش ونشوف حتى انا حظي بحالي بحال الناس، نشوف واش حقيقي واش كذوب هادشي هذا اللي تيبقاو يقولوا الناس كاينين نتزوجوا من السيتات. بصراحة ما عمري تيقت، اصلا ما كانش عندي حلمي في برا ولا كنت كنعيش عادية حياتي في المغرب، دايها في راسي، خدامه على راسي بخير كيف الناس. المهم هاد ال site هذا من دخلت فيه المعلومات وكلشي داكشي اللي كطلبي، دخلت في شهر واحد عطاني ولدي باش نصايب واحد اللعبة وتلاقيت معاها، العقبال عندكم ان شاء الله. المهم اختي ولا خويا الا عندكم شي طموح في الحياة ديالكم غير كملوا فيه، ان شاء الله ربي غيحققكم. ماشي تقول السلام، ها هو جات الصغيور، يلا جلس حدا ماما. قلت لكم المهم شاد في يدك فاطمة هذا ولدي الصغير. المهم كما قلت لك اختي ولا خويا عندكم شي طموح ديروا في حياتكم، حتى واحد ما يدير لكم احباط، حتى واحد ما يدير لكم سلبيات يقول لك لا انا جربت حطي انا درت او لا انا اختي لا لا، كل واحد وحده سبحان الله. بغيتي تلبس هذا؟ Non هذا c'est pas toi، c'est pas propre. المهم واحد الدقيقه. المهم كما قلت لكم الانسان ما خصوش، فهمتي، ما صدقات لك نتيا تطبقيها على الناس كاملين، ما يمكنش. المهم درت site في شهر واحد مثلا، تعرفت على راجلي في شهر جوج. شاف ديك دير غير تصويره وحده بصراحه، وكان عندي واحد ال PC حالته وهي مو كاميرا حالته وهي ما تواصلت معاه في الفايبر، الفايبر كان الفايبر ماشي واتساب، كان واتساب الفايبر. المهم تواصلت معاه في الفايبر، بقينا كنهضروا، رسلت له التصاوري، ولكن قبل ما نرسل له التصاوري بعدا كان في سكايب، عندي في سكايب. المهم ملي دخل عندي سكايب بقينا كنهضروا في سكايب وداكشي، حيت كان سكايب كاميرا كانت عندي حالتها مدبه، حيت واحد ال PC ديال ملصقه كاميرا دابا واش كطيح ليا. كيقول لي انا ما كنشوفكش مزيان، انا كنشوفها خلاص، كيقول لي ما كنشوفكش مزيان. قلت له كيفاش؟ ما كنفهمش الفرونسي مزيان ولا فرونسي، اختكم سطلا في الفرونسي، يلاه تنعرف ديك bonjour وما نعرف شنو. المهم ما عليناش، اختكم سطلا في الفرونسي. ب ب ب ت ت ما نكذبش عليكم ونتفخم عليكم نقول لكم انا كنعرف الفرونسي، كذوب. المهم كما كتعرفوا كان هو يدير لي بلاستيكه كحلة، دار لي بلاستيكه كحلة على الكاميرا ديالو، قال لي شوفي كيفاش كتباني، راه كتباني هكا. المهم وانا مشيت شريت كاميرا اخرى. عطية donne à papa، donne à papa، oui tiens donne à papa، attends je vais aller chercher، attends. المهم مشيت بدلت كاميرا، سمحوا لي الدراري الصغار تيديروا. المهم بدلت كاميرا وجبت كاميرا اخرى، عاد بديت كنبان شويه، بدينا كنتواصلوا كلشي. بدا كيهضر معايا، كيتعرف عليا، فين خدام، شنو كدير في الحياة ديالك، حتى انت شنو كديري. بدا كيعلمني الفرونسي بصراحه، كل مرة كيعلمني حاجه، فرحانة خصكم. المهم جات لواحد الوقيته فين تعرفنا وقال لي نجيب وراقيه ونجي نشوفك في شهر 6، فرحت، فهمتي، شي حاجة زوينه. المهم كنعاود لكم دابا تنتخيل داكشي، نضحك عليكم، تضحكوا معايا على اللقاء من تلاقيت به. المهم بدا كيعريني شوية بشويه، بدات العلاقة ديالنا، يعني تيهضر باحترام، كيفاش والديك، كيفاش شنو نجيب، واش نسلم عليهم ما نسلمش عليهم، شنو عاداتكم تقاليدكم، شنو كيفاش زعما كاين التعامل، كيفاش نتعامل مع خوتي، كيفاش نتعامل مع والديك. المهم داكشي زوين، فهمتوا. شاف يعني دخل كيبحث على الاسلام وداكشي ديال الاسلام، واصلا كان يعني déjà كيسول في الاسلام شحال هذا قبل ما يتعرف عليا بصراحه. وصافي يعني دخل الاسلام قبل ما زعما كاينات يجي كاع للمغرب وداكشي. المهم نجي لكم منين جا للمغرب، هذه حاجة عرفتو تموتوا بالضحك، تموتوا بالضحك اللي جا للمغرب، حاجة catastrophe كما تيقولوا. المهم اللي جا للمغرب، النهار اللي غادي يجي، سبحان الله العظيم، انا منحوسه، يعني انا منحوسه، ما عرفتش شنو وقع. النهار اللي غيجي بالضبط للمغرب، تصوروا البنات شنو وقع ليا. حنا كنسكنوا حدا ال train، انا لو ال train تخسرت، انا خصني نمشي حتى لكازا، انا من مكناس مشيت حتى لكازا باش نمشي نتلاقى في المطار. تخسرت ال train، عرفتي كلسة ال train من الوحده، خصها تمشي مع 2، هو يوصل مع 7 ولا 8 الليل، الصيف شهر 6. يعني تصور ال train من الوحدة حتى 4 تقلعت. راسي قلت انا هي المنحوسه، بقيت كنبدا، تعرفوا حنايا البنات مع راسها، وياش هاد النحس، انا منحوسه، انا مسحوره. المهم مشيت، هو عرفني حيت انا عارفني ما كنمشيش، ما مشيت لشي مدينة زعما هكايا، ولا عارفني بلا غنقدر يوقع لي شي حاجه. وتخلع عليا، تخلع عليا، تخلع عليا، ولا مشوش وكيقول عندك توقع على شي حاجه، حيت عارفني انا ما عمري جيت لكازا، ما عمري عرفت كازا، ما عمري زعما كاينه مشيت لشي بلاصة هكا يعني. المهم تخلع عليا، تخلع بزاف، كيقول ما عرفت مال هادي، ماشي قال زعما راه تفلات عليا ولا لا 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 كاع، ما خاف صراحه، ما خافش، هو راجلي انا. قال لي مخلوع عليا، عندك توقع عليا شي حاجه، تعرفني ما كنعرفش في كازا. المهم اختكم منين وصلت ما عرفاش ال train، ما عرفاش ال train بلي راه كديت المطار. لا لا، اختكم شده الطاكسي، عندي 500 درهم، 500 درهم اللي عندي. مشيت لا سيدي في الطاكسي، انا خواتاتي في الطاكسي، مشيت في الطاكسي لالا وصلت للمطار. دير بوسه الماء. المهم شديت طاكسي، مشينا، وصلني مسكين هذاك مول الطاكسي، قلت له شنو وخايفة وكنقول ويلي ويلي ولا ما جاش الراجل ولا شنو وقع، ولا مشى في حالو، انا منحوسه مسحور وخايفة، وحيت ما عنديش الفلوس باش نرجع وباش مول الطاكسي. يا ربي شحال عطيتو ها ادم، اجي كل السلام. Oh, moi je vais en manger. Et toi? C'est quoi? C'est toi. Et toi? المهم منين وصلت داك مول الطاكسي بقى معايا، قال لي quand même غادي نبقى معاك، غادي نبقى معاك حتى تلقاي السيد اللي جاي على ودو داكشي. وبقى انا مازال يلاه داخله وتيقلب عليا مسكين من باب لباب، مشى لباب اخر ولقاني، فرح قال لي ونسى داكشي اللي قلت خلعت عليك بزاف كيسحب لي تلفتي. ومني شافني قال لي vous êtes trop belle، انتي زوينة ماشي بحال التصاور، الحقيقة ماشي هي. نعم ماما، اللي الحقيقة ماشي هي التصاور، و c'est très très belle. قال لي انت زوينة بزاف، يسحبليش التصاور، يعني التصاور ما جيتيش زوينة بحال الحقيقة وبحال اللي شفتك. المهم فرح بزاف. واختكم مشينا لواحد ال restaurant، قال لك نتعشى ترقفقف، ايوا لا يلا داخله في ال restaurant، ما تتعرفوا بنادم ملي تيكون تالف وفرحان ومصدقاش راسي، داخله اختي وما ندوز غير في هذوك المعالق والفراش طيحتهم والله العظيم. عرفتي وليت حمرا حمرا حمرا. قال لي لا لا داك غير القلق وال stress زعما كاينات وداك الشيء. المهم البنات غادي نخلي، غادي نحبس هنا باش ما نطولش عليكم الفيديو، وان شاء الله يا ربي في فيديو جاي غادي نكمل لكم الكماله، وبزاف عندي ما نقول لكم على راجلي داكشي. المهم ما تنساونيش les commentaires، شاركوا مع الاهل والاحباب و les likes، واشتركوا عندي في la chaîne ديالي. موحى لكم ان شاء الله مرة اخرى. البنات المهم نسيت ما قلت لكم، شوف الا لقيت هذا الفيديو تفاعل بزاف les likes، les commentaires، غادي نعطيكم واحد السر بصراحه. اللي بغى تزوج، اي واحد ولد او لا بنت باغيين يتزوجوا، نعطيكم الصراحة الاختيار كيفاش ديروا والطريقه. المهم لقيت الفيديو التفاعل فيه مزيان و les likes و les commentaires، غادي نكمل لكم المواضيع ديال الزواج، كيفاش دايرة وكيفاش تلاقوا بالشريك الحياة ديالكم.